اليوم رح نحط ليمون الحامض على النار. فكرة أكتر من رائعة. بداية أحبائي، عندي هون سكر فضة لأنه بدي استخدمه اليوم بوصفتي، بشرط بطحنه كتير منيح. سكر الفضة أو السكر النباتي هو بديل صحي للسكر التقليدي بصناعة غذاء الأطفال. هيدا السكر النباتي بيحتوي على مغذيات مفيدة جدا لصحة الأطفال والكبار، في بقلبه فيتامينات وفي بقلبه معادن بتقلل من السعال والتهابات الحلق يلي بتصيب الكبار وصغار. وكمان سكر الفضي مفيد للعيون الأطفال وبيحسن الرؤية. هون بشرط بعصر 3 ليمونات حامض، بدي أعصرهم كتير منيح مثل ما شايفين، يعني ما بدي خلي فيهم ولا نقطة تروح دعان. ليمون الحامض معروف انه كتير مهم، مليان بالفيتامينات المفيدة جدا، كمان لالتهابات. اذا حدا عنده سعال، اذا عنده بلغم بصدره، ينصح بتناول الليمون الحامض مثل ما هو، لانه الفيتامين سي العالي فيه بيفيد كتير للالتهابات خاصة الشعب الهوائية. هون طبعا عصرت أول ليمونة حامض ما بتكفي، أنا بدي تقريبا 3 ليمونات لحتى أحصل على كوب كبير من ليمون الحامض. هون بعد ما عصرت 3 ليمونات مثل ما شايفين، رح باشر مثل ما شايفين تصفيتهم كتير منيح. بدي صفيهم. بعد ما صفيتهم حصلت على كوب. هيدا الكوب بدي حوله بعد شوي لحبيبات رائعة، شبيهين يعني شبيهين بهيك حبات حبات الملبن يلي رح تساعدنا كتير. هون نزلت ليمون الحامض، نزلت السكر الفضي اللي أنا طحنته، نزلت كوب من النشا. هون كل شي عم بشتغل على البارد. رجعت بشرد بتحريكم بهيدا الشكل، لأنه بعد شوي بدي أحصل على حبيبات رح تساعد كل حدا عنده سعلة، كل حدا عنده بلغم كتير بصدره، كل حدا تعبان ما قادر يتنفس، ما عليه إلا يعمل هيدي الطريقة وصدقوني رح يستفيد كتير. إذا حطينا مثل ما شفتوا أحبائي ليمون الحامض، حطينا النشا، وحطينا كوب من السكر المطحون. سكر الفضة منين بنقدر نجيب سكر الفضة؟ بنقدر نجيبه من عند العطار، أي محل سماني بنقدر نجيب من عنده السكر. هون حطيت رشة خفيفة من ليمون الحامض من عند حيالله عطار، بنقدر نحصل على سكر الفضة. فينا نحن نطحنه بالمطحنة، أو فينا نطحنه على إيدنا، أو فينا نجيبه مطحون جاهز. هون حطيت زبدة وباشرت بلم العجين اللي عندي. رح دوب الزبدة كلها مع المزيج اللي أنا جهزته لحتى بعد شوي تشوفوا شيء أكتر من رائع أحبائي. رح نبعد كتير عن الألوان المصنعة، رح نبعد عن الأدوية اللي منا معروف كيف معمولة. أنا من الأشخاص اللي بكره كتير أخد دواء، ما بحب أخد دواء. يعني إذا كنت عم بسعل بقوم باكل حامضة، باكل ليمونة حامض. إذا كنت كتير تعبانة بقوم بشرب ينسون. فبحب كل شي من الطبيعة. ببعد كتير عن شي اسمه دواء، ما بحبه أبدا. فبحب كل شي أعمله، كل شي طبيعي أكله. عندي وجع راس مثلا بشرب نعنع، بعمل كباية نعنع مي مغلية مع النعنع وبشربها. فهيك أكتر الأوقات يعني بحب أقضي حتى أولادي كمان، إلا بالأوقات الصعبة يعني. فهون مثل ما شايفين أحبائي وصلت لهيدي المرحلة. بضلني أشتغل وأعمل هيك لمدة تقريبا من 15 دقيقة ل20 دقيقة لحتى عندي العجينة تستوي، العجينة تسقسق، تصير هيك تعطي صوت هي وعم تتقلى مثل ما شايفين. هلأ رح شيلها ورح حطها على جنب. بدي مدها، هي هلأ كتير سخنة، بدي مدها. رح أعملها بهيدي الطريقة مثل ما شايفين.
وأكيد بعد ما مدها بدي اتركها لمدة 4 ساعات 5 ساعات لحتى تجمد كلياتها. هون مثل ما شفتوا صارت عندي العجينة جاهزة. هون يعني إذا اجتمع عندي ليمون الحامض مع السكر الفضة، تخيلوا قديش الفيتامينات العالية اللي ممكن تعطينا إياها، فيتامينات كتير عالية. هلأ هون بعد ما بردت وتركتها تقريبا بالبراد شي 4 ساعات، رجعت بشرت بتقطيعة بهيدا الشكل مثل ما شايفين. هلأ بالنسبة للحجم التقطيع انتو بتتحكموا فيه، بس برأيي أنا يعني هيدا أفضل حجم. فيكن تصغروهن أكتر، فيكن تكبرون، إذا بتحسوا الكمية قليلة فيكن بلا كوب واحد من ليمون الحامض تعملوا كوبين من ليمون الحامض. بحال عملت كوبين من ليمون الحامض قد بدي أحط نشا؟ بدي أحط مثلا كوبين من ليمون الحامض، كوبين من النشا، كوبين من السكر الفضة. والسكر الفضة حلاوته أقل بكتير من السكر العادي، فأنا دايما بحب استخدم السكر الفضة بحياتنا اليومية، حتى أنه موجود عندي بالبيت بكترة يعني، بس أولادي بدهم يطلبوا مني بونبون فبعطيهم سكر فضة. هلأ جبنا السكر الفضة اللي أنا طحنته مثل ما شايفين، رح حط القطع اللي جهزتها. لك اسم الله القطع شفتوا، يعني أنا وصراحة عم حضرهم أكلت النصهم قد ما طيبين، كتير طيبين، كتير مفيدين وكتير مهمين. يعني هون عنا اجتمع كل الفيتامينات، فيتامين سي، واجتمع عندي المعادن والقيم الغذائية العالية الموجودة بهيدا السكر النباتي، السكر الفضي. خلطتن كتير منيح، بحال مثلا حدا عنده سعال عنده بلغم بصدره ياكل منهم، كل شوي ياكل حبة، كل شوي ياكل حبة، صدقوني بيستفيد كتير. لأنه في ناس ما بتتقبل تاكل ليمون الحامض، هي يعني كتير بهيك بيحمض قلبها، فما عليكم إلا تعملوا هيدي الطريقة. حدا من عائلتكم يقوم يعمل هيدي الطريقة، ما بدها شي مثل ما شايفين، يعمل كمية كبيرة ولذيذة جدا، كتير طيبة. وهيدي نتيجتها أحبائي، شفتوا اسم الله، نتيجتها أكتر من رائعة. أحبائي خبروني حضراتكم من أي بلد عم بتشوفوا هيدا الفيديو، هيدا الموضوع بيسعدني جدا. وكمان إذا بعدكم ما اشتركتوا اشتركوا بكبس كلمة اشتراك أسفل الفيديو مع تفعيل الجرس الأحمر، والاشتراك مجانا. وكمان ما تنسوا تعملوا كتير شير ليوصل لأكبر عدد من الناس. أنا هلأ بدي ودعكم، بحبكم، إلى اللقاء.